السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تغطية لأهم أخبار البورصة بتاريخ 17 أغسطس 2026 يوم الاثنين. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلنا على الله. عمومية نهر الخير تقرر عدم المشاركة بزيادة رأس مال الأهلي للزراعات. نشوف كده تفاصيل الخبر ده يا جماعة. وافقت الجمعية العامة العادية لشركة نهر الخير للتنمية والاستثمار الزراعي والخدمات البيئية على عدم المشاركة في اكتتاب زيادة رأس مال الشركة التابعة مجموعة الأهلي للزراعات الحديثة. وأوضحت الشركة في بيان لبورصة مصر اليوم أن قرار الجمعية العامة بعدم المشاركة في الزيادة جاء نظرا لعدم توفير السيولة اللازمة لديها في الوقت الحالي. وأضافت أن الشركة مقبلة على موسم زراعي يتطلب توفير كافة السيولة المتاحة لتغطية احتياجاتها. وسجلت نهر الخير صافي ربح بعد الضريبة بلغ 12 مليون جنيه خلال الفترة من يناير حتى يونيو 2026 مقارنة بصافي ربح بلغ 23 مليون جنيه في الفترة من العام السابق. وعلى صعيد الإيرادات حققت الشركة 103 مليون جنيه بنهاية يونيو 2026 مقابل 92 مليون جنيه من الفترة المقارنة من العام الماضي. يعني هي الأرباح قلت ولكن الإيرادات زادت. تمام. نهر الخير ده مينا فارما للأدوية تتحول للربحية بتسجيل 69 مليون جنيه في الربع الأول من 2026. تنفيذ صفقة ذات حجم كبير على أسهم الكابلات الكهربائية بقيمة 574 مليون جنيه. طب نشوف كده يا جماعة بسرعة كده تفاصيل. أوضحت البورصة في بيان اليوم أنها تم تنفيذ الصفقة على عدد 275 مليون سهم من أسهم الشركة بقيمة إجمالية 574 مليون جنيه. وحققت الكابلات الكهربائية صافي خسائر مجمعة بعد الضريبة بلغ 201 مليون جنيه خلال الفترة من يناير حتى يونيو 2026 مقارنة بصافي ربح مجمع بقيمة 486 مليون جنيه خلال الفترة المقارنة من العام السابق مع الأخذ في الاعتبار حقوق الأقلية. تمام. العامة للصيانة تقرر اللجوء للقضاء لتحصيل تعويض مقر شارع السبتية. مدينة مصر الإسكان تشتري 850 ألف سهم خزينة. طبعا احنا قلنا كذا مرة يا جماعة ان مدينة مصر الإسكان ده ان هي بتشتري كده، هي شايفة ان قيمة السهم بتاعها أقل من القيمة العادلة في الوقت الحالي. طيب تنفيذ صفقة على أسهم البنك التجاري الدولي بقيمة 2 مليار و450 مليون جنيه. طيب ارتفاع مؤشرات بورصة مصر بالتعاملات الصباحية الثلاثين يتجاوز 56 ألف نقطة. أعتقد إن احنا هنقفل النهاردة أقل من كده. طبعا أنا بسجل قبل انتهاء الجلسة. بيتهيألي إن احنا هننزل نعيد اختبار لنقطة 55 ألف نقطة تاني. تراجع أرباح إيسترن كومباني إلى 4 مليار 150 مليون جنيه خلال النصف الأول من 2026. السجاير بتخسر ولا ايه يا جماعة؟ طيب الأهرام للطباعة تقلص خسائرها 98% خلال النصف الأول من 2026. ده شيء كويس جدا الأهرام للطباعة. طيب نمو أرباح كاستليست 519% بالنصف الأول رغم خسائرها المستقلة. ترسية مزاد شونة بيجام التابعة لمطاحن شمال القاهرة بقيمة 23,500 للمتر. الرقابة المالية تعلن موعد اكتتاب زيادة رأس مال لوتس للتنمية. طب نشوف كده تفاصيل الخبر يا جماعة بسرعة كده. لوتس. طيب وافق الهيئة العامة للرقابة المالية على قيام شركة لوتس للتنمية والاستثمار الزراعي من نشر دعوى قدام المساهمين لاكتتاب في أسهم زيادة رأس المال. وبحسب إفصاح الرقابة العامة تستهدف الزيادة رفع رأس المال الشركة المصدر من 133 مليون جنيه إلى 228 مليون جنيه بزيادة قدرها 95 مليون جنيه وفقا لما يلي. حجم الأسهم توزع 950 مليون سهم جديد. توزيع 950 مليون سهم جديد. القيمة الإسمية 10 قروش للسهم الواحد مضافة إليها
مصاريف الإصدار. طريقة السداد تتم عبر الإيداع النقدي أو تسوية الديون المستحقة للمساهمين الظاهرة بالقائمة المالية للشركة. وجاء الجدول الزمني الخاص بزيادة رأس المال على النحو التالي: تاريخ نهاية الحق يوم الأربعاء الموافق 26 أغسطس الجاري. بدء تداول حق الاكتتاب يوم الثلاثاء الموافق 1 سبتمبر 2026 حتى 10 سبتمبر 2026. فترة الاكتتاب: يبدأ فتح باب الاكتتاب بدءا من يوم الثلاثاء الموافق 1 سبتمبر 2026 ولمدة 15 يوم، مع إمكانية غلق باب الاكتتاب قبل هذا الموعد في حالة تغطية كاملة للأسهم المطروحة. ده بالنسبة للوتس. تمام. BIG للتجارة تقلص خسائرها 41% خلال النصف الأول. مساهم يخفض حصته في رأس مال عبور لاند إلى 11%. عمومية سباير كابيتال تقرر إضافة نشاط أمناء الحفظ وصناديق الاستثمار. فالمور القابضة تسجل إيرادات 392 مليون دولار خلال النصف الأول من 2026. توسيع للتقسيم توضح أين أنفقت 38 مليون جنيه من زيادة رأس المال. بنيان للتنمية تنفق 245 مليون جنيه من متحصلات زيادة رأس مالها في تمويل التوسعات. الرقابة المالية تقرر عرض بنك البركة للاستحواذ على التوفيق للتأجير التمويلي. طيب، احنا كده يا جماعة غطينا معظم أخبار اليوم. شكرا لحضراتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.